لو معاك اوبترا تعالى كده جايب لك الكوبلين الداخلي بتاع الاوبترا، سواء كانت 2006 وانت طالع، يعني الكاسه الكبيره او الكاسه الصغيره. تعالى كده معانا الكوبلين اهو، تمام. الاي تي اف كوبلين صيني محترم، جوده وماتيريال محترم، انا ما بجيبلكش اي نوع. تعالى بص، ادي الكاسه الصغيره اهي، تمام. وادي الكاسه الكبيره بتاعه الاوبترا الاوتوماتيك الداخلي. لو عاوزت كده اغير لعربيتك متاح شحن وتوصيل لاي مكان في مصر. تعالى افرجك على الكوبلين اهو. تعالى ادي الكاسه الكبيره اهي بتاعت الاوبترا الداخلي الاوتوماتيك زي ما انت شايف. كوبلين بيجي حاجه محترمه بانبوبه الشحن والكاوتشه والافزان، تمام. والكليبسات والتيله اهي، وادي الصليبه وادي التيله وادي الكليبس، متاح شحن لاي مكان في مصر.